قصيدة بعنوان صرخة الحق. صرخة الحق. يا صرخة بأنين الوجد أكتمها، ما زال يوقظني للشوق علقمها. إن الذي اصطرخت أقلامه وبكت حق عليه، جروح ضاع بلسمها. أدنى معالم حب دمعة كتبت جهرا ليسمع أهل الظلم معلمها، فتمتطي بدماها الخيل مسمعة. ترى العراق صهيلا قلبه فمها. تلك الشرايين صدق إن له صدقت، لو قطرة سال في أوراقه دمها. إن القصائد ضاد لا يجاورها، من كان باسم حروف الضاد يعجمها. أنا الذي بعت للأوطان أوردتي من الشرايين، أسقيها وأطعمها قوافيا بزهور الضاد أزرعها، قوافيا بزهور الضاد أزرعها، فتنظم الشعر في صدري وأنظمها. رضيعة سكنت بغداد في كبدي، رضيعة سكنت بغداد في كبدي، فكيف في البين، فكيف في البين والهجران. أفطمها كانت تعلمني ما كنت أجهله، واليوم في جهل من فيها أعلمها. بغداد كم جسد أرواحها صعدت شهيدة برحمة الرحمن سلمها. صيغت من الله أرواحا مرفرفة، وماء دجلة للأرواح زمزمها. صيغت من الله أرواحا مرفرفة، وماء دجلة للأرواح زمزمها. ترنمت فوقه حبا نوارسها، يراقص الموج مشبوبا. ترنمها من الرصافة صوب الكرخ قد عبرت، فمن من السقط والباغين يحجمها. من الرصافة صوب الكرخ قد عبرت، فمن من السقط والباغين يحجمها. هي الكرامة آلاء ومكرمة، ولن تموت لأن الله مكرمها. إن النفوس إذا ما عذبت جسدا، فالله لو سكنت في القبر يرحمها. ترى بها قسمات الوجه مشرقة تحت التراب، لها العينين مبسمها. ترى بها قسمات الوجه مشرقة تحت التراب، لها العينان مبسمها، لها العينان مبسمها.